السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم جيت نقدم معكم هذا البطبوط ديال القمح الكامل. بطبوط غزال معمر بحشوه اقتصاديه وسهل في التحضير. بقاو معايا المقادير والطريقه ديال التحضير وفرجه ممتعه. عندي هنا في العجينه ديال هذا البطبوط غادي نديرو بالقمح الكامل. عندي هنا زلافه ديال عفوا زلافه ديال الفرص وزلافه ديال الدقيق القمح الكامل، وعندي معلقه كبيره ديال الخميره ديال الخبز، الملحه على حسب الذوق، واحد المعلقه صغيره ديال السكر. اللي ما بغاش يدير السكر ما يديروش، هو كيعطي داك اللون وكيفعل الخميره. كنديروه مع الخميره، وكنزيد واحد المعلقه كبيره ديال الزويته بلديه. العجينه ديالنا كتجي بنينه هكا، وكنعجنو بالماء دافي عادي بحال العجينه ديال الخبز حتى كتسدلك مزيان وتكون العجينه لينه ما تكونش قاصحه. ونتلاقى معكم. هو من بعد ما تدلك شوفوا العجين ديالو كي كتولي. دابا غادي نغطيه بلاستيك الغطائي وغادي نخليه يرتاح نصف ساعه ونتلاقى معكم. عندي هنا في الحشوه عندي خيزو حكيتو، عندي الفلفله الوان قطعتها حتى هي، البصله والصدر ديال الدجاج. كديروا الصدر ولا الكفته اللي بغيتو. دابا غادي ندير الزويته وغادي نخليهم يتقلاو. غادي نزيد الزويته مخلطه، غادي نخليهم يتقلاو، عاد غنزيد العطريه. هنا صافي بدات كتشحر، غادي نخلطها مع بعضياتها بحال هكا، وغادي نزيد العطريه. نزيد العطريه معكم. غادي ندير الملحه على حسب الذوق، نص معلقه صغيره ديال الابزار، معلقه صغيره ديال التحميره، نص معلقه صغيره ديال الخرقوم، نص معلقه صغيره ديال السكينجبير. وكتزيدوا الحار وقزبر ومعدنوس والثومه بودره الا عندكم كتزيدوها، ولا فص من الثوم، اختيار كيبقى لكم. الحشوه كديروا نتوما اللي بغيتو. غادي نحرك العطريه اللي درت. صافي غادي نخليوها حتى كتقلى مزيان وطيب ونطفيو عليها. كنزيد عليها قزبر معدنوس هو الاخير. هنايا زدت واحد الفرماجه مثلثه قطعتها، كتجي الحشوه معلكه بداك الفرماج.
ديروا القياس اللي بغيتو من واحده حتى لجوج حتى وحيده. غادي نخلط مزيان صافي وغادي نطفي على الحشوه ديالي اللي وجدت معكم. هنايا العجينه ديالي من بعد ما خليتها ارتاحت نصف ساعه رشيت الصينيه بشويه ديال الدقيق الكامل. دابا غندهن يدي بشويه الزويته ونديرهم كريسات صغيورين. تديروا التقدر اللي بغيتو نتوما بحال هكا. كنشتو في اللاطه وكنستمروا هكا حتى كنساليو كاع الكميه اللي عندنا بحال هكا. ها هي العجينه من بعد ما كورتها. دابا صافي غادي نبدا معكم غادي نعمرها. هنايا الحشوه زدت عليها واحد شويه ديال الفرماج كيبقى اختياري. كنرشو شويه ديال الدقيق ما كنديروش الدقيق بزاف باش ملي نبغيو نشدوها تسد معنا. صافي غادي ندير الحشوه. غادي ندير انا نص على شكل بيضاوي على شكل باكيطات صغيورين. غادي ندير نص دائري عادي. صافي وكنشدو هكا كتسد معنا بكل سهوله هكا. هاهي كنرشو شويه ديال الطحين. صافي ها هي مقاده معنا. غادي نستمروا هكا حتى كنساليو كاع الكميه اللي عندنا. ندير معكم الشكل الثاني. اللي ما بغاش يدير الدقيق يدير الزويته. دهن يدو بالزويته ويرش سطح العمل بالزيت هكا. صافي وغادي نستمر انا هكا حتى كنسالي كاع الكميه اللي عندي ونتلاقى معكم باش نطيبهم. بقاو معايا ما تمشيو فيه. هنا من بعد ما كملت الكميه اللي عندي كلها دابا راني سخنت المقله غادي نبقى نطيب فيها. اللي عنده بانيني يطيبهم في بانيني. ها هما درتهم في المقله تكون سخونه من قبل ومنين نحسوا بهم تحمروا كنقلبوهم من الجهه الاخرى.
انا هنا من بعد ما قلبته، من بعد ما كيتحمروا شوفوا كي كيتنفخوا. هنا كتعرف العجينه بلينا راه ناجحه. غادي نبقى انا هكا حتى كنطيب الكميه اللي عندي كلها ونتلاقاو في الطبق النهائي. كنوقفوهم حتى على الجناب باش كياخذوا داك اللويين وكيتحمروا. بنفس الطريقه كنديروا حتى هادو المدورين. شوفوا كي كيجي رطاب، شوف رطاب ما معجن ما والو، كيجي رطاب مع كويس ديال العصير. يا سلام، ولا بريريت ديال اتاي مع هاد الوقيته ديال البرد غزال. غادي نوريكم شاط لي واحد جوج كويرات ديال العجينه بلا تعمر. الا بغيتي دير حتى بطبوط ديال المقله خاوي، شوفوا كي كيجي رطاب ومنفوخ اهو، كيجي ما معجن ما والو. شوفوا كي كيجي من داخل. وبالصحه والراحه، نتمنى يعجبكم الاقتراح ديال اليوم وينال الاعجاب ديالكم وتجربوه وتردوا عليا الاخبار. خليت لكم الراحه وبسلامه عليكم، تلاقاو في فيديو جاي ان شاء الله بوصفه جديده.